جميل، اسمعني هلا شوي، كل العالم اخذ stand stand، انت اخذ شارع، بس شو عملت كيف؟ انا عبالي اخذ شارع. انت الباترون كلها لك، ما فيك تاخذ شارع. البيرة الوحيدة بالباترون مكسرة الدنيا. Cheers. بيرة الباترون بتعقد وبتعرفوا قديش بحبها، بتاخذ العقل. شو بدك دوقني اليوم؟ انا رح دوقك شيء. اول شيء هيدا كثير منه موجود، هيدا مع bacon، shrimps مع bacon. Okay، هاي اول شغله. هول هن خالصين؟ Wow. بعد في ما بقى. اول شيء ريحه البيكن مش معقول، هاي قرشه البيكن مع هيدا الزلمة من البحر، ما عنده مطعم، من البحر شو بيتصيد بيجي بيعطيهم، فيهم شغف. هيدي خليها بايدك هلا ما تاكلها. يلا. Okay. عصرة حامض، عصرة حامض. لك بدنا ثلاثة لحمة بعجين. هيدي عصرة حامض. يلا. افتح لي اياها. عصرة حامض. عصرة حامض بس ما تنسى طعمتها. بس. نقطة حامض. ثلاثة سمك مشوي تفضل. هيدي. اخوات اخوات. ليك في سمكة هربانة من هيدي رح رح. You get it once. You will have the rosé. بحب ان يجيك very هيك smooth cool. Nice, that's a nice rosé. Aromatic خفيف كتير. خارج بحر، خارج صيفية. That's nice. Clos du Phénix صار له بس سنتين، بلش جديد. بلش جديد. وهلا بالمعرض بدكم تولعوها وتخبروا الناس انه يلا. Very rich bodied، ما بيعملوا حرقة، ما بيعملوا، very aromatic. مثل شو بدي اقول لك، بتحس الجبل فيهم، وهي الشغلة حبيتها كثير. When you feel my need, look into my eyes. It's where my deepest heart. Winery صغيرة بالبترون، بيعملوا تقريبا 4000 قنينة، مظبوط. عندهم بيت واحد، قنينة وحدة. بيت كثير خفيف. They say it's what you make, they say it's up to fate. It's open in my soul, I need to let you go. Your eyes. can't escape this now unless you show me how. When you feel my heat, look into my eyes. ساعتها طلعنا لعندهم قبل مرة دلمار قالوا لنا surprise، مش رح يخبرونا شو كان في اشياء، فعن جد كان surprise خرجانة. عملوا بايلا، عملوا salad، عملوا كمان كبد سمك و calamari provençal.